السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم بخير؟ كنتمنى الفيديو نال الاستحسان ديالكم. مرحبا بكم معايا في هذا النهار. المهم اي حاجة درتها راني غادا نشاركها معكم. دابا غادا نخرج، من بعد غنقول لكم شنو فين مشيت كنجي. اي حاجة درتها ولا اي حاجة مشيت لها راني غنشاركها معكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم اي جديد، ونتلاقاو دابا شي. جينا الشانزليزي كليمونسو، جينا النواحي ديالها. هاد البلاصة سميتها بولفار اوسمان. لقيناهم دايرين هاد، ما نقولش معرض، mais دايرين هاد ال design هذا في البوتيكات بزاف في واحد المول. ايوا حبيت نصور لكم هادشي، نشارك معكم هاد اللحظات. صراحة الوليدات استمتعوا بزاف، دايرين لهم هاد السيرك هذا على هاد الشكل هذا، بزاف design. en même temps كيديروا كيفاش نقول لكم، داكشي اللي كيبيعوا في المحلات حاطينهم تا هما ديكور. يقدر يبان لكم داكشي في الفيديو، بحال الحوايج، ال make-up، les choses، يعني الصبابط، بزاف الحوايج. وهنا بغيت نشير لواحد النقطة لك سيداتي، بان حاولي ولدك تعطيه اهتمام كبير او بنتك تعطيها اهتمام كبير، وتعطيها الحوايج اللي قد عمرها تلعب بهم، ماشي تخليها جالسة حداك تسمع الهضرة اللي كبر من عمرها، او لا انا ما كنعممش من طبيعة الحال، اولا تعطيها التليفون باش تلاهيها وتسكت عليك من صداع. هذا خطا كبير، من بعد كيكون العواقب ديالو كبيرة بزاف. راه ما كاينش غير الادمان ديال المخدرات اولا l'alcool اولا شي حاجة، كاين حتى الادمان على الهواتف، الادمان على انها تجلس حدا اولا يجلس حدا العائلة ديالو يسمع الهضرة اللي كبر من عمرو. هنا خطا كبير كديروه. والدري خاصو يقل من 3 سنين ما يشوفش التلفازه لانه كبر من عمرو، تيدوز 3 سنين، وديك 3 سنين خاصو يتفرج في الحوايج اللي قد عمرو ومده قليله، يعني ساعة في النهار maximum. ومن طبيعة الحال ما نساوش الهاتف. الهاتف راه خرج على بزاف الوليدات ودمر لهم حياتهم وهما باقيين صغار، ادمان مفرط. بزاف الناس كيعانوا من هادشي، وكنظن بزاف العائلات غيتفقوا معايا. اللي متفق معايا خلي لي les commentaires. خاص الدري يعيش عمره، خاص الطفولة تعيش، كل طفل او طفله تعيش اللحظات ديالها على حسب السن ديالها، ما يشوفوش الحوايج اللي كبر من عمرهم. هنايا مني خرجت انا وليداتي واخا باقيين صغار، صراحة عجبهم الحال، شافوا شي حوايج اللي ما شافوهاش لانهم باقيين يلاه باقيين bébé صغيورين، يلاه même pas 7 mois. ايوا الوليدات اللي شفت انايا، الناس اللي جابوا وليداتهم صراحة استمتعوا بزاف، تصوروا، شافوا اللقطات، قراو اي حاجة ما عرفوهاش، بحال دابا شي حيوان ما عرفوش شنو سميتو ولا شي حاجة كيسولوا والديهم، تبارك الله عليهم. ماشي بحال اغلبية الناس، حنايا عندنا واحد الثقافة خاطئه بان الدري خاصك تعطيه التليفون وتجلسي حداك صافي راكي ربيتيه. هذا خطا كبير. حاولي اختي ولا ميمتي ولا اللي كانت تحاول تنتبه لهاد النقطة هذه بزاف، لانه الوليدات كيتدمروا من بعد، انت اللي كتاكلي الدق فاش كيبداو كيكبروا، لانه صافي الدري ولا مدمن. راه هادشي راه هذا مشكل كبير وعاويص. والقرايه خاصها ما تكونش بالتليفون. كاينين شي حوايج اللي خاصهم البحوث وداكشي، نعطوهم التليفون ما فيها بس ساعة ساعتين في ساعة في النهار وساعتين مثلا في ال week-end ولا شي حاجة، ولكن pas plus. بالنسبة les devoirs ديالهم نراقبهم، بحال شي حد عنده شي درس خاصو يحفظو في الانترنت نكون واقفة حداه، واخا نكون ما قاريش ندير راسي بحال فهمت ونوقف حداه ونشوف شنو كيدير، باش الدري يبقى يقول لا راه والدي حدايا راه كيراقبوني وداكشي. ماشي تخلي ليه التليفون اولا تخلي ليه الكمبيوتر وتمشي، لا نجلس حدا ولدو نراقبو مزيان باش يعرف بان راكي مهتمة به وتعطيه وقته، ماشي صافي غير هكا باش تلاهيه وانت صافي سكتك على الصداع. انتبهي لهاد النقطة اختي. وبزاف الناس راه لقاو مشاكل كثيرة مع الوليدات ديالهم. خليه يعيش الطفولة ديالو، خليه ماشي يقولك لا ماما اري بغيت ندير ال calculatrice، لا خليه. حنا قرينا في الجدول الضرب وقرينا، كنا كناكلوا العصا الا ما حفظناش الجدول الضرب. دابا هذا الجيل هذا ديال دروك الا ما عطيتيش الكمبيوتر ولا ال calculatrice ولا التليفون يحسب بها، ما يعرفش شنو هي شنو هو جدول الضرب. حاولي اختي تنتبهي لهاد النقطة وما تسهونيش عليها، كنقولوا ما تسهونيش، ايوا ما تسهونيش عليها اختي. راه هاد المشكل راه ماشي غتعاني منه دروك، غتعاني فيه مستقبلا، والدري غادي يلومك على هادشي من بعد. داكشي علاش الانسان انتبه لهاد النقطة. ايوا هنايا كيف ما كتشوفوا الحباب، الجو زوين صراحه، واستمتعنا حتى حنا والله العظيم. واخا زعما هادشي دايرينو كيف ما كتعرفوا دابا راس العام، كي هذا هو العيد ديالهم الكبير، كيهتموا براس العام والنويل بزاف. الدنيا الشوارع كلها مقادينها، مزينينها بالاضواء، بال sapin، بالشوكولات، بالحوايج اللي موالفين كيديروها، وديما الجديد ديما الجديد. وهاد المنيضرات هنا كانت الموسيقى، ومع كان الصداع، ومع كان بنادم كثير كيهضر. حبيت نشير لكم هاد النقطة بالضبط، و même temps نحيد عليكم الصداع ما تسمعوش بزاف، لانه الصراحة صداع مجهد بزاف، ما تستافدوش من هادشي اللي غتشوفوه. و même temps كنهضر معكم لهاد النقطه، لانه صراحة انا ضرني خاطري بزاف، بغيت نشير لهاد النقطة باش بنادم يوعى عليها، لانه هذا راه مشكل خطير وخاص بزاف الناس يهضروا عليه، خاص الناس استشاريين نفسيين، هادشي ما خاصناش نسكتوا عليه، وكنتمنى تنتبهوا لهاد الشيء ان شاء الله. للدار هنايا كنوريكم مع داكشي اللي خديت. المهم هنايا دخلنا لكيكو، لقيتهم دايرين واحد l'offre زوين، قلت نشاركو معكم Black Friday. دايرين كتاخدي 3 articles وكيعطوك 3 اخرين فابور، وكتختاري انت من طبيعة الحال. هنايا خديت هاد ال fond de teint وخديت هاد ال highlight، الصراحة كانت تقداو عليا، ومني لقيت هاد l'offre قلت علاش لا نجرب كيكو. déjà انا كنت مجرباها شحال من مرة، mais هنايا قلت غنشوف مع الجو ديال فرنسا مغير على المغرب فين كنت عايشه من طبيعة الحال. alors هنايا هاد ال highlight زوين صراحة، خديتو شوية مايل ماشي صفر وماشي بيض، يعني شوية ما بين orange و doré، زوين. هنا ما كيبانش مع l'éclairage تاع ال ring light. عاود خديت شنو هذا، نشوف I think هذا fond de teint foundation حتى هو زوين، جربته صراحة زوين، انا عجبني مع le teint ديالي. ما عقلش على le prix اللي خديت، تقريبا هادو كلهم خديت هنايا 6، même واحد القلم bleu ما لقيتوش، راه تنلقاو راه نشاركو معكم. هذا واحد الكريم كنديرو من بعد ال crème de jour، كيحافظ لي على البشرة ديالي، لانه انا بشرتي حساسة وكتنشف ليا في l'autour ديال الفم و تحت وجهي. هذه ماسكارا هي اول مرة غادا نجربها، نصحوني بها البنات اللي في كيكو، قال لك زوينة كتلدار مش غنجربها ونقول لكم. ما عرفتش اول مرة غادا نديرها، مازال ما استعملتهاش. هذا واحد زوين صراحة، هذا كنصح به البنات اللي لا بغيتو. هادو كنديرو الحجباني الصراحة زوين و coup de cœur صراحة، وندمت علاش ما خديتش منه. غنعاود نرجع ناخذ منه مرة اخرى وجوج باش ما يتقدوش عليا، لانه كان عندي ديال فوريفر وما بقاش رجع. وهذا استعملته جربته الصراحة زوين، بحال on dirait بحال دايرة. بحال دايرة ال microblading اولا تاتو اولا اش كنقولوا ليه، microblading toute façon. هنايا دخلت نوسيبي، خديت هاد ال fard à paupières زويونه. بالنسبة للكيكو، هذاك la gamme كاملة اللي خديت تقريبا كدير واحد 80 اورو، 80 اورو. حسبوها ليا ب 40 45 اورو بحال هكاك، لانه خديت les articles مخالف مغيرين، كنت خديت داكشي اللي خاصني. donc هاد ال fard à paupières هادي وقيله على ما اظن كنت خديتها ب 17 اورو، حتى هي دايرين فيها discount ديال 50% من نوسيبي. نوسيبي فيها لوينات زوينين وكرتاح في هاد اللوينات، جربتهم زوينين كيبقاو. ان شاء الله الا بغيتو راه نشارك معكم maquillage tutoriel ديالي. بزاف البنات، منهم واحد الاخت حليمه، كنقدم لها تحية من هنا، كانت قالت لي بغات ندير لها maquillage tutoriel. الا كنتو intéressés خلوها لي في message وراه نشارك معكم الطريقة ديال الماكياج ديالي. صراحة انا ما كنبغيش الماكياج بزاف، كندير خفيف discret، زعما ما يكونش make-up no make-up. ايوا ولا بغيتو نشاركها معكم، علاش لا، مرحبا والف مرحبا. هنايا هذا كنت خديتو لاختي حتى هي اللي في المغرب، بغاتو، كانت وصلتني عليه وخديت لها داكشي اللي بغات. هذا ال fard à joues، خديتو لها تقريبا orange، ما orange ما rose، زوين، زوين، كان مستعملته تا هو زوين، ويجي مع اي بشره، سمراء، بيضاء، يجي معاها. واختي الاخرى حتى هي خدات نفس الشيء، خدات بحال بحال اختي، لانه la peau ديالهم هما بيضات عليا، انا سمراء. ايوا هذا مكان، بالصحة والراحة للجميع. هنا كنت درت ال palming، ان شاء الله الفيديو جاي غادي نشاركو معكم باش ما يجيش طويل. غير بغيت نقول لكم خليت لكم الراحة ونتلاقاو في الفيديو الماجي. السلام عليكم.